المفروض يكون فوز سهل بالمتناول، 3-0 على الاقل. تعادل ليش؟ مستحيل مستحيل. ريال مدريد 90 دقيقة لازم طوبة. لا يا الله، مستحيل. يعني انا اظل الساعة 1 لل1 بالليل حتى اشوف هذا العفن الكروي. اي كل شيء يسوون الا التسجيل. خوسيلو الله يحفظه نايم بالتسلل، نايم بالتسلل. فينيسيوس جونيور صحيح الحكم ما ينطي فاولات، بس المفروض ما يعترض زيادة. اسد حلقي وارد بالملعب، كافي خلاص، ملينا يا رجل، ملينا، كافي. هالقرف هذا ماكو شيء. يعني لو بلينغهام يكون بيومه وينقذنا لو ولا واحد. الفريق كله قدم بس ماكو تهديف، تهديف ماكو، دخيل الله، حسبي الله ونعم الوكيل على هذا الدوري. جيرونا يتصدر، جيرونا يتصدر، ام ذا الوقت. اي والله.